دونك أصدقائي مرحبا بكم في لابارتي 5 ديال هاد البروبليم. اوكي وصلنا لا كيسيون 5 ا. دونك لا كيسيون 5 ا شنو كتقول montrer que pour tout x de 0 plus l'infini, le f de x moins x égale 1 sur 2 le tout multiplié par ln de x moins 1 le tout au carré et déduire la position relative de c et delta. Ok. غادي نجيو ل f de x. عندي f de x عندي هاد l'expression وعندي هاد l'expression. اوكي اللي عجبتني نخدم بهم. Comme d'habitude, soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. Donc شنو عندنا؟ قلنا نديرو f de x moins x égale وكنخدمو بالأولى égale x plus 1 sur 2 fois moins ln de x plus 1 sur 2 ln de x le tout au carré. اوكي هنا ندير moins x ديالي اللي هي هادي moins x مشات مع x دونك اش بقات ليا هي 1 sur 2 moins ln de x plus 1 sur 2 في ln de x le tout au carré. اوكي لاحظوا واحد الحاجه، عندي هنايا ان دومي عندي هنا ان دومي. دونك الا انا فاكتوريزيت باغ ان دومي اش غادي يبقى ليا؟ غتبقى ليا هنا 1 هنا اش يبقى ليا موان 2 ln دو x وهنايا بلس ln دو x لو تو او كاري. اوكي دونك ايغال 1 sur 2. هاد 1 ما لاحظتوش 1 au carré ماشي هي 1 كتبقى لو ميم. دونك هادي هي 1 au carré moins 2 fois 1 fois دونك هادي هي 1 au carré. هادشي كله fois 1 ما غاديش يتبدل fois ln de x. دونك ممكن نقول شنو هما ليكسبرسيون لي بغا. ممكن نقول هي نمشي معاكم بشويه 1 au carré moins 2 fois 1 fois le ln de x plus le ln de x le tout au carré. Donc égale 1 sur 2 هنايا le ln de x moins 1 le tout au carré. Donc احنا لقينا le f de x moins x quel que soit x appartient l'intervalle 0 plus l'infini. D'abord, la deuxième partie de la question est déduire la position relative de C et delta. D'abord, faire la position. D'abord, أصدقائي قلنا la deuxième partie de la question هي la position relative. وعرفت de C اي دلتا. وعرفت واحد لا كيسيون هادي تجيني في هاد اللحظه تقول لي اشنو كنديروا بعدا باش كنديروا لا بوزيسيون ريلاتيف. كنديروا ديما الاف دو اكس موان y ديال دلتا، يعني y ديال دلتا هي ليكواسيون ديال دلتا. اوكي شنو عندنا هنا؟ دلتا. قلنا ما نبقاوش لي كيسيون كيكونوا مترابطين. شنو عندنا دلتا هنايا؟ Voilà, montrer que C admet au voisinage de plus l'infini une branche parabolique de direction asymptotique, la droite delta. ها هو فين كاين ديكواسيون، ها هي ليكواسيون ديالو y égale à x. دونك هنا نديرو f de x moins x. وإلا لاحظتوا هي اللي عطاونا نحسبو هنايا. علاش في نظركم عطاونا نحسبو؟ داكشي علاش قلت لكم لي كيسيون كيكونوا مترابطين بزاف، يعني ما نبقاوش نساو داك الخيط اللي هادي. داكوغ اوكي عندي
f de x moins x égale 1 sur 2 facteur ln de x moins 1 de tout au carré. Ok. On sait que quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. اش كنعرف اي حاجه au carré toujours est positive. On sait que ln de x moins 1 au carré supérieur ou égal à 0 ديما au carré qui compte positif. Donc d'où شنو نديرو f de x moins x supérieur ou égal à 0 اللي كتعني f de x supérieur ou égal à 0 ou égal désolé ou égal à x يعني هاد x جبناه هنا d'où f كتمثل la courbe ديالها سي سي i ou dessus de x هي l'équation ديال delta. دونك عندنا سي فوق دلتا يعني فاش غادي نجيو نديرو الريبريزونطاسيون غرافيك غادي يكون سي فوق دلتا. دابا غادي ندوزو لا كيسيون 5b. 5b c'est construire delta et c dans le repère où ig. d'accord. هنايا درت واحد الورقه درت فيها واحد الريزومي ديال لي ريزولطا اللي لقينا. يعني مثلا هنايا لقينا في لا كيسيون 1 شنو كانوا قالوا لينا لا ليميت دو اكس اي انتربريتي لو ريزولطا جيومتريكمون. دونك انا هنا لقيت اون اسامبتوت فيرتيكال ديكواسيون. في لا كيسيون الاخرى يعني هنا ما قالوش هنايا montrer que c'est admis au voisinage. Donc voilà, c'est admis au voisinage de plus l'infini une branche parabolique. اش قلنا ولو يعني ما نعرفش نخرجها ولا ما خرجتش لي يمكن لي نخدم بهاد الريزولطا. داكوغ. فهنايا عاوتاني درنا طابلو دو فارياسيون اللي كان في لا كيسيون سي montrer que dresser le table de variation c'est 3c. وفي 4b لقينا لو بوين دانفليكسيون اللي هو الطابلو الاخر. يعني هادشي كله جمعته في واحد الورقه. يعني فاش تكونوا مثلا كتخرجوا تعرفوا بان تبعكم ديما واحد ديسيني لا كورب ولا تراسي لا كورب. يعني عارفين بانكم ترسموا تمثيمي بياني فمزيان تكتبوا داكشي في ورقه باش يبان لكم. في لا كيسيون 5a لقينا دلتا لقينا سي اي او دوسو دو دلتا. لقينا سي فوق دلتا بالنسبه للناس اللي كيقراو بالعربيه. دابا كنقول مصطلح بالنسبه للناس اللي كيقراو فرونسي كنقول مصطلح بالنسبه للناس اللي كيقراو بالعربيه باش يعني كلهم يفهموا شنو كنقصد. اوكي دابا تخاصاج قلنا في او اي جي. غادي نبدا. جبت لي كولور معايا باش داكشي يكون واضح لكم. بسم الله. واحد الحاجه هنايا هو انه هادي ندير نرسم لي بوين ديالي. يعني هادي نرسم شنو قلنا اسامبتوت فيرتيكال ديكواسيون ايكواسيون x égale à 0 اسامبتوت فيرتيكال. دونك هنا هو هذا x égale à 0 هو هذا. غادي نرسمو بالغوج بستيلو احمر باش يبان لكم. سمحوا لي الكاميرا كتحرك مع الستيلو كيقيسها. اوكي هنايا admis au voisinage une branche parabolique de direction asymptotique la droite delta d'équation y égale à x. حتى هذا غادي نرسمو بالغوج y égale à x. y égale à x هو فاش كتكون يعني 1 1 2 2. دونك نرسم واحد دو بوين.
فوالا هذا فوالا هذا هو دلتا. مزيان اوكي. دابا شنو عاوتاني غادي ندير؟ رسمنا لاسامبتوت فيرتيكال، رسمنا لاسامبتوت ديكواسيون y égale à x اللي هو لا droite دلتا اللي قلنا au voisinage de plus l'infini. يعني هنا فين غادي يكون هو اسامبتوت، ماشي هنا، ماشي في الزيرو، هنا يعني في بليس لانفيني. فاش كتمشي لاكس لبليس لانفيني هنا كيبقى هو غادي وشنو كيقرب ليا لدلتا. اوكي دابا غادي نرسمو لو بوين لي الاكس ديالها هو الان والايغريك ديالها هو 3 sur 2. داكوغ غنرسموها بستيلو خضر. لو بوين قلنا 1 3 sur 2. فوالا هذا لو بوين الاول. اوكي دونك هنايا غنعاودو نرسمو لو بوين الثاني، لو بوين الثاني ديال اف سكوند. لو او او كاري حسبتها، غنحتي هادشي رسمو حتى هو بالفيغ. البوين الثاني يعني حسبتها لو او كاري هي لقيتها يعني بكالكيلاتريس هي تقريبا 4.7 7.4 ديزولي. دونك قلنا 1 2 3 4 5 6 7 8. دونك هنا غادي نحسب 4. فوالا دونك ها 5 ها 4. اوكي باش نحاول ندير هنا ليماج ديالها هي او كاري بلس ان دومي. حسبتها حتى هي بكالكيلاتريس لقيتها تقريبا 7.9 يعني 7.9 تقريبا. فهنا غادي نرسمها 1 2 3 4 5 6 7 8. دونك هنا عاوتاني 7 قلنا فيرغول 9 يعني. دونك ندور باش تجيني سهلة. تقريبا عرفت أصدقائي بأنه يعني لا بلوبار منكم أنه كيلقى صعوبة في تراساج ديال لاكوب. اوكي دونك هذا هو لو بوين قلنا ا. فوالا هذا لو بوين ا. وهذا لو بوين باقي ما عطيناش السميه، هذا ديال 1 3 sur 2 ما عطيناش السميه. اوكي دابا غادي نبدا الرسم ديالي. شنو عندي من 0 ل 1 كي دايره كتمشي هي من بليس لانفيني. اوكي غادي نرسم بهذا يعني كتمشي ليا من بليس لانفيني اللي هي من هنا يعني اكس كانت في الزيرو، ها هي اكس في الزيرو، ها حنا متفقين ها هي اكس في الزيرو. شنو الاف دو اكس جايه من بليس لانفيني يعني الايغريك جاي من بليس لانفيني يعني ها هو. حيت هذا اسامبتوت ما عمرو هذه يتقاطع معاه، وانما اشنو اسامبتوت ولا مقارب دائما كيمشي يقاربه يعني بحال هكا كيمشي قريب ليه. ف واحد الوقيته كيتباعدوا. ف يعني الزيرو كتمشي بلوس لانفيني غادي حتى لين غادي يمشي لينا حتى الان يعني حتى لهاد ليماج ديال الان اللي هي 3 sur 2 حتى الاف دو 1.
اللي هي هاد لو بوان انا اللي رسمت. دونك هنايا فوالا هابط من بليس لانفيني، ها هو غادي حتى لهنايا. الا لاحظتوا بانه راه بصح ديكرواسونت، يعني كتجينا من الفوق وهابطه لتحت، راه ديكرواسونت. فمن واحد حتى البليس لانفيني اش غادي يوقع ليها؟ غادي تطلع، غادي تولي كرواسونت. دونك غادي تمشي فاش الاكس كيمشي ليا البليس لانفيني، شنو قلنا؟ الاكس كيمشي بليس لانفيني، الاف دو اكس كتمشي لبليس لانفيني بهاد لاسامبتوت دلتا. فوالا، يعني هذا دلتا فين؟ في بليس لانفيني. داكوغ. انا نردو البال واحد الحاجه، هنا غادي نوليو نهضروا على اف سكوند، على كونكاف او كونفكس، ولا محدب ومقعر. المهم حنا ما كيهمناش المصطلح، المهم غير فاش تكون اف دو اكس كنهضروا على بوين دانفليكسيون كيكون واحد محدب واحد مقعر ولا واحد كونكاف وواحد كونفكس. فحنايا يعني انا نجيكم حتى انا صراحه راه بحالي بحالكم، يعني المصطلح ما كنعقلش عليه بالضبط واش هذا بلس، واش محدب ولا مقعر ولا كونكاف ولا كونفكس، يعني ما كنعقلش عليها بمصطلح، ولكن كنعقل عليها بهاد يعني ضاحك ولا مقلق، وكنعقل عليها في التمثيل المبياني كيفاش كنرسمها. وهذا هو المهم بالنسبه لي، انا كيجيني هذا هو المهم، وهذا هو لامبورطون اللي عليه لو بوين. داكوغ. فانا هنايا شنو عندي؟ من زيرو لاو كاري، يعني هضرنا على هذه مزيان. عندي ضاحك، دونك ضاحك حتى في التمثيل المبياني هذه يجيني بحال هكا، يعني هذه يجيني بحال هكا، يعني من هاد لو بوين انا عندي ياك حتى الاو كاري اللي قلنا شنو هي او كاري، هي 7.9 اللي هي هاد لو بوين ا كي داير. هادي يمشي ضاحك، يعني كي كندير هكا هادي يمشي هكا تقريبا حتى لهاد لو بوين ياك. فهاد لو بوين كي هادي يرجع ليا، هادي يرجع ليا شنو؟ تخيست. يعني ولاحظوا اننا باقي في نفس الوقت شنو باقي في نفس الوقت. قضيه واحده اخرى اللي ردت لها البال نقولها لكم هنا، باش انا عرفت هذه الرسم هذا هنايا وماشي هنايا. راه درناها في لا كيسيون اخرى، كو لقينا سي اي او دوسو دو دلتا، يعني سي فوق دلتا، يعني داكشي باش عرفت انه سي هذه نرسمها هنا وماشي هنايا ياك. دابا هنا غادي نبدا، قلنا كونكاف ولا المهم هذه تبدل ليا السين ديال اف سكوند. دونك هذه تطلع بحال هكا وتمشي. نكملو هاد الدلتا، نحاولو نكملو هنا، وهذه تمشي مع الدلتا. داكوغ. فهذا هو سي ديالنا اللي هذا هو السي ديالنا. وبالتالي اصدقائي يكون هذا هو التمثيل المبياني، ونتمنى نكون شرحت لكم مزيان التمثيل المبياني ولي زيتاب ديالو كيفاش كنديرو، بانه راه ساهل بزاف، راه غير بزاف الناس كيتخلعوا منه. يعني نتمنى صراحه تكونوا فهمتوه ويكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. فنتلاقاو ان شاء الله في لابارتي 6، وباقي يعني نخدموا دي زوتر ناسيونو غادي نشوفوا يعني في التمثيل المبياني كيدير بالضبط. وشكرا لكم متابعتكم، ونتلاقاو في لابارتي 6.